السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا bien، تكونوا صحتكم لاباس عليكم. رانا نشوفوا في الاونة الاخيرة هذه في الطرقات تاعنا بزاف الناس نشوفوا السيارات في l'autoroute يشعلوا فيهم النار، ومن بعد نتسالوا منين هذه النار، la cause تاع النار، ولا منين يصرى المشكل هذا. ولا هنا المشكل هذا يصرى من التهاون تاع الناس ولا التهاون تاع الميكانيكيين. كيف يصرى التهاون؟ السيارة هذه نعطيكم غير exemple صغير، كانت capable تشعل فيها النار، مناش la cause راح نوريكم. نوض لي طونوبيل. شوفي هنا السيارة هذه راح تلاقي ال rondelle d'injecteur، la rondelle اللي هاي اللي كون راهي هذه la rondelle دير واحد 40,000، بال 40,000 هذه نقدر risquer الطوموبيل تاع 300 مليون اللي تقدر تنحرق. كيف نقدر risquer؟ هنا كي تكون عندك rondelle تاع injecteur تخرج لك الدخان سخون، هنا واش راح يصرى؟ شوفوا l'éponge هذا اللي دايرينو protection على les injecteurs كيفاه بدا يتفتت وتشعل فيه النار. شوف شوف هذا لو كان زاد مشات بزاف هنا تبدا النار ومن بعد ما تحبش. الجزائريين كامل بالك واحد 2% ولا 3% اللي عندهم extincteur داخل الطوموبيل ولا الضد تاعهم يمشي. هنا ما عندناش السيارة تاعنا هي normalement extincteur تاع 2 كيلو ولا اللي ديرو في السيارة تاعك، لو كان تشعل لك غير هنا تحبسها تحبس لك، الا فات حكمت لك في البلاستيك راح الطوموبيل complet، الطوموبيل كاع راحت. حاجة واحدة اخرى ما نتهاونوش، الناس بزاف تقول لك بلي الغازوال ما تشعلش فيه النار، صح الغازوال كي تشعلو ما تشعلش، بصح الغازوال كي يسخن هاي تشعل فيه النار. الناس بزاف انا تجيني طوموبيلات لهنايا des fois كل واحد وكيفاه، tuyau تاع ال retour هادوما، هادو tuyau تاع ال retour والله ما يعرفوا ينحوهم، والله ما يعرفوا يمونطيوهم، هادو tuyau تاع ال retour. هنا راح نوريكم la méthode كيف يتنحاو باش ما يتكسروش، كيف يتنحاو باش ما يتكسروش. شوف معايا مليح، ثبت معايا مليح. هنا tuyau تاع retour هادو plastique dur كيما راكم تشوفوا لهنا، عندنا un crochet fer هذا اللي يطلع هكذا، يطلع تجبدو هكذا، بسم الله ها وجا تنحى. هنا ما ننساوش tuyau تاع les injecteurs obligé باش نحيهم غير proprement، الا تكسر ليك شي واحد je suis obligé باش نروح نشريه ما نلصقوش. هنا ما تكزيستيش اللصقه في الطوموبيلات ولا ها، راني طلعتو باش ناكسيدي l'injecteur اللي هنا، ما نقدرش زعما نحيه منا بلا ما نحيه منا، نحيه منا بلا ما نحيه منا، لان كون نحيه منا يتكسر لي، يلزم 1 2 وين فارغ 1 و 2 و 3 باش نلحق ال quatre. هنا دوك je suis obligé باش ندير l'espace العمري نحي filtre à gasoil باش نشوفوا واش راه شاري في l'injecteur. La cause تاع الطوموبيل هذه شوفوا معايا مليح، شوف مليحة، شوفوا les boulons à fleur تاع les injecteurs كيف يجوا، 1 2، شوفوا لهنا واش داروا لها، شوفوا لهنا هاك شو هذايا، هذا هو la cause، دايرين لها boulon ordinaire لهنا باش شدوا l'injecteur. شوفوا نشوفوا برك الا مسيري ولا لا لا، ها desserré boulon desserré، درنا تشوف boulon تاع l'injecteur desserré parce que داروا له tige ما على باش نذبح لهم ال boulon ولا foire à culasse ولا. Donc انا نسي نحي ال tige هذه ونجيب لها boulon d'origine ونشوف. هاي ديك la cause وراهي، هاي ديك boulon تاع 13 شغل deux litres HDI تاع بكري. نحو l'injecteur هذا نشوفوا واش راهو صاري. tuyau معوج. بسم الله ولا حاب يخرج لنا parce que هذا tige وراء الحكاية. بسم الله. La cause تاعو، la cause باش خدموا الخدمة هذه، شوفوا ال tige اللي داروها، كاينه بلاستيك لهنا c'est une bague اللي تشد l'injecteur ما يروحش gauche ولا droite، هو اللي centrer l'injecteur، ما داروهاش كي خدموا ما داروهاش. هذه هي la cause capable تشعل الطوموبيل النار. هنا الخدمة اللي ماشي متقونه دائما تخرج لك هكذايا، هذه هي الحكاية. وبزاف سيارات راهم يجونا ونلقى هكذا. دوك كاين واحد المقال يقول لك قوم ولا طلق، لازم الخدمة هذه تخدمها باتقان ولا تحبسها، ما راكش قادر عليها ما توشيهاش. هنا هاي لك la cause، الدخان اللي يخرج يذوب لك كاع الدنيا. هاوليك، ها شوف شوف شوف، ربي يجيب الخير وخلاص. من بعد ما نقينا كامل l'injecteur كيما راكم تشوفوا، هاي ديك la bague اللي كانت خاصة في الطوموبيل هذه، la bague هذه تجي هنا centrer l'injecteur باش ما يروحش gauche droite. La rondelle d'injecteur هاي ديك rondelle d'étanchéité، donc je suis obligé نديرها شي la graisse باش ما تزنقليش لتحتها. هكذا هكذا كيف راك تمونطا. La rondelle هذه la bague en plastique لازم تكون فيها. علاه تكون فيها؟ باش centrer لي l'injecteur ما يروحليش gauche ولا droite، لانه هذه هي الصح. الا ما كانش هذه يتكا l'injecteur. Bon concernant le boulon، هذاك boulon فوراوه وداروا tige filetée، ما نقدروا نديروا له والو. Donc كيما قدرنا نديروا له والو كنخلطوا فيها نولوا في culasse. ومن بعد السيد يبدا يقول لك لا لا جبت لك الطوموبيل تمشي. نعاودوا نرجعوها هكذا. La rondelle هذه ندبروا له écrou تاع ال treize بال frein. من بعد ما درت intervention في ال circuit تاع الغازوال هنا، كون نوضها هكذايا تقدر les injecteurs تاعي يولي يكلاكي، ولا pompe HP تولي تكلاكي وتولي فيها دخانه وتولي الموتور ما يدور stable. علاه؟ لانه الغازوال هو اللي graisser le système d'injection. واش نقدر ندير انايا؟ نقدر ندير un tuyau من نخرج كامل الريح تاع الطوموبيل، نخرج الريح كامل من، نخرج لي كامل الريح باش نassurer بلي الطوموبيل ما تدورليش. شوفوا بدا يخرج الغازوال، نassurer بلي الطوموبيل ما تدورليش بلا. ها خرج c'est bon، او الريح خرج وبدا يخرج، ها c'est bon. هكذا نقدر نوض الطوموبيل تاعي في امان الله. هكذا هكذا نحاول نقص هذوك. هنا غادي تشوف طوموبيل. انا ما خرجتش الدخان من هذه كان الاولاني تبقى هكذايا، رانا في رحمة ربي ما عندناش تشفشيف. طوموبيل ارايك ريكلات، رانا évitينا طوموبيل وحده زيادة باش ما تلحقش ارايك ريكلات. السلام عليكم.